الجنه. ارجو انا فعلا لاعب كويس وفعلا اسلوب كويس السيد النائب اتفضل اجلس. ارجو من الساده الاعضاء الجلوس. الساده النواب يسعدني ان اتقدم باسمكم وباسمي بخالص التهنئه للحكومه برئاسه السيد المهندس شريف اسماعيل رئيس مجلس الوزراء. واود ان اؤكد لحضراتكم ان المجلس يعطي الثقه للحكومه برئاسه السيد المهندس شريف اسماعيل تقديرا للبرنامج الذي وضع مع حكومته وللوعود التي قطعتها الحكومه على نفسها من اجل العمل على تفعيل ودفع عجله التنميه الاقتصاديه والاجتماعيه التي تعود بالخير على شعب مصر. الساده الاعضاء، بعد ان انهى المجلس الموقر مناقشاته حول تقرير اللجنه المشكله لدراسه بيان السيد رئيس مجلس الوزراء وفي اول ممارسه لاختصاصه السياسي في دور انعقاده الاول، لا يسعني الا ان اسجل عميق شكري وتقديري للجنه الموقره رئيسا واعضاء على الجهد الدؤوب والعمل الشاق والرؤى الموضوعيه التي انتجت لنا تقريرا شاملا ووافيا كان خير هاديا للمجلس والنواب في بلورة رؤيتهم ورؤيهم حول بيان الوزيرة. والشكر ايضا موصول لكم انتم نواب الشعب المحترمون لوعيكم الكامل وادراككم المستنير لدقة المرحلة الفارقة التي يعيشها وطننا الحديث، والتي لم تسمي عزائمكم عن اطروحات وبدائل قدمتموها للحكومة استلهاما لنهض ابناء مصر جميعا واستشرافا لمستقبل تنطلق فيه مصر التنمية الى افاق الارحم. لقد عكست مناقشاتكم حسا وطنيا رفيعا اكدتم فيه على ان مصر الدولة العصرية الحديثة تحتاج الى قواعد للبناء وروافع للتشييد قبل معاول الهدم ودوافع التحقيق. ان المتابع لما قدمتموه من سجالات واراء يثبت الرغبة الصادقة لديكم في